السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنمونطي معكم هاد التريكو اللي فصلته معاكم. غندير المونتاج وتشوفوا معايا بعض اللقطات إن شاء الله. أول شيء غادي ناخد الخلف وندير عليه الأمام ونلاقي سميتهم الأكتاف، الكتفين هكذا. اذا ها الخلف هو الاسفل، وهنا هذا هو الامام اللي منقوصه منه ديك الباندا. اذا غندير هكذا من هنا من جهه الكتف، اي الجهه ديال التركيز غندير هكذا ونخيط هذا هنا، نخيط هذا الكتف من هنا ونخيط كذلك الكتف الاخر من هنا. هانتوما هكذا ناخذ اكثر من سنتيم، لان باقي ما درتش ليه السورجي اي السرفاله. غناخذ اكثر من سنتيم باش نخلي حتى السرفاله هكذا. غادي نخيط من هنا، هانتوما كتشوفوا ما نخلو حتى حاجه هنا. هذا هو التركيز، هو هذا ها هو داير. اذا غنلاقي هكذا 1.5 ونجي هنا كذلك ونلاقي 1.5 من هنا هكذا. بسم الله. والصباط لابد ما تكون فيه لصقه، لان هذا كيتيره ماشي الصباط العادي هكذا. ونخيط هنا نثقف بعدا هكذا. بسم الله. نرجع هكذا ونمشي هكذا. نتوما كيتيره ها هو. صافي ها حتى لهنا ونسد صافي ونرجع الجهه الاخرى. هانتوما ندير هكذا وندير الجهه الاخرى هنا، ها هي هكذا. دائما 1.5. هنا غادي نثقف الخيط شويه هكذا ونكمل هكذا. صافي هادو هما الكتفين صوبتهم. نقطع حتى هادو استسمح الصداع ديال سميتها هنا. وهنا غادي نلاقي غنجيب دوك القطع اللي قلت لكم، لان بحال هكذا. اذا الاسفل هو هذا، اي الظهر هو هذا، وهادو هما الامام. باقي غنضيف هذوك القطعتين اللي قلت لكم غندورهم هكذا، ولكن قبل ما ندورهم غندير واحد القطعتين درتهم هنا في الاسفل. غادي ناخذ هاد القطعتين هادو بجوج اللي غندير هكا، ندورهم من الامام على عنق الخلف ثم الامام. هما هادو غادي نلاقيهم لانهم غيجوا مدورين هكذا هكذا، غيجوا هكذا على 2. غادي نخيطهم بعدا اولا هكذا. غندير الوجه للوجه باش ما يجيش باين هكذا. بسم الله. هكذا قد حتى ما تكون فايته الاخرى هكذا مزيان. نثقف هنا باش ما يتسلش الخيط دائما. بسم الله هكذا ونمشي دائما. انتبهوا الثوب اللي كيكون في الاسفل. صافي
ونبقى ثاني هنايا صافي. غادي ناخذ الان تريكو، حنا كنقولوا تريكو اصلا، ناخذو هكذا. وخاص هاد الملتقى ديال هاد جوج الباندات، هذا العنق الخلف، العنق ديال الخلف هذا خاص دوك جوج باندات هنا بلاتي. صراحة قبل ما ندير هاد الباندات على العنق من الخلف لازم نجمعهم هكذا باش ما يتمازوش ليا هكا ملي نكون نخيط يحيد شي طريف على الاخر. هانتوما كيف كتشوفوا نصاوب هاد الباندات بجوج، لقيتهم في الجوانب ديالهم وتنيتهم على اثنان. خليت الوجه هو اللي على برا، ها هو، وغادي نخيط هكا بشوي بشوي حتى نخيط الباندات هكذا دوك الجوانب ديالهم كاملين. عاد غادي ناخذهم ونلاقيهم مع الامام، دوك القطعتين ديال الامام ديال التريكو، وكذلك عنق الخلف من هنا من غادي تخيطوا. المهم بقاو معايا وما تمشيو فين، ونتمنى ان هذا المونتاج اي ديال هذا التريكو يعجبكم. هانتوما كيف كتشوفوا لابد ما تنتبهوا مزيان باش ما يجيش هكذاك. المهم القطع ديال التريكو هادو يجوا مقادين، ما يجوش هكذا، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. وانا راني غادي معكم بشوي بشوي على حسب المبتدئات اللي ما كيعرفوش، ولو انهم كيعرفوا تبارك الله عليهم، ولكن كاين بعض الاشياء كنجهلوها جميع. هنا هاني كملت كيف كتشوفوا قطعتين بجوج، ها هما بقى لي غير هاد نصف القطعه نخيطها من الجهه الاخرى، وغادي نكمل وتشوفوا كيفاش غادي نلصقوا على العنق، ما تمشيو فين. وشكرا لكل وحده كتشاهد ليا بصدق. وكنشكر جميع الاخوه او الاخوات اللي سولوا عليا في المرض، لان كنت مريضه بزاف. الحمد لله بديت كنتشافى شويه، والله يحفظكم، الله يحفظكم من جميع الامراض. نتمنى ان الكل يكون بخير وعلى خير، لان هذا المرض شويه جا قاسح، وانا الان الحمد لله كنتعافى بشوي بشوي. ونخليكم تكملوا الفيديو. هانتوما القطعه كيف شفتوا تنيتها على اثنان، والوجه كنخيط. بقاو معايا، جزاكم الله خيرا. بالنسبه لهذا الفيديو انا مسجلاه بالصوت، ولكن كاين القطع اللي في الفيديو ما مسجلوش بالصوت ديالي في حينه. هذاك الشيء علاش دخلت الصوت انا وانا عيانه دابا شويه. المهم غادي تلاحظوا هاد الاختلافات ديال الصوت، هذاك الشيء علاش. شكرا لكم. هنا كان ظنيت اني نصور ولكن ما صورتش. هنا هاد الباندا لما صوبتها، هاي الباندا خيطت هاد الطروفه بجوج، ها هما، وهذا هو الوجه. خديت النصف ديال العنق، سمحوا لي لان ما كانش النصف ديال العنق ديال الخلف، وخديته ودرت هاد الخياطه اللي هنا تجي هاد العيب يجي في الخلف ديال في العنق ديال الخلف ديال التريكو. اذا لصقت هنا في النصف وخيطت هنا،
الخياطه الاولى هي هذه، ودرت الخياطه الثانيه هنايا باش لما يكون الكول هكا ما يبانش الخياطه الاولى. المهم نكمل هكذا. بعض الاحيان كيوقع هكذا الواحد كيبغي يصور ولكن ما كينتبهش ان الصوره راه ما كتصور والو، هذاك الشيء علاش. المهم هكذا ندير. انا دائما ما كنبغيش نزرب بالماكينه هكذا وما نتيريش ونمشي، ما نتيري حتى شي توب هكذا ونمشي نخدم. وغتشوفوا النتيجه كيف دايره هنا في هذا الجزء ديال هذا الربع ديال الامام هكذا. كملوا نتلاقى معكم. هانتوما لاحظوا بالنسبه للامام الاول هو هذا، هانتوما غتجي الباندا هكذا، شفتوها؟ ها الكول ديال الخلف هو هذا هو الكول ديال الخلف، وهذا الامام ما عندوش الكول، هذا الامام ما عندوش الكول، غادي هكذا. المهم نكمل ونتلاقى معكم ان شاء الله. غنكمل ثاني هاد الجهه الاخرى. هذا هو النصف ديال هذا هو ملاقيه ديال هاد الباندا، وهذا هو النصف ديال الكول ديال الخلف. غادي نكمل كذلك ونمشي نخيط. هنا انا خيطت هذوك بجوج كي غتشوفوا دابا الان. هانتوما لاحظوا باقي ما درتش الكميم، ولكن ها الخلف فينا هو هذا، وها الامام هو هذا. هانتوما لاحظوا كيفاش غيجي. نتمنى انه يبان لكم. هانتوما الباندا شفتوها كي جات، هي هذه، وهذا هو الامام الاخر، نصف ديال الامام هو هذا. اذا غيجي الكول هكذا، هانتوما غيجي التريكو هكذا داير. المهم يكمل وغادي يبان لكم مزيان مع الكميمات مع كل شيء. هانتوما كتجي هاد الباندا هكذا دايره، هانتوما شوفوا من جهتين هكذا، شفتوا الباندات هما هادو من الجهتين، وهاد الباندا هي اللي منها الكول كذلك. شفتوا الباندا هاي دارت الباندا وجات هنا وتلاقات هنايا، لقيتها في العنق من الخلف، وهنا داير هكذا. كيجي الامام ما كنقوروش ليه، الامام ما مقورينش ليه سميتو العنق ديالو، ولكن الخلف مقور ها هو، وهكذا كيجي تريكو هكذا. نتمنى انه يعجبكم. هانتوما شوفوا، هانتوما ها الكتيفات هكذا. نتمنى انه يعجبكم. وغندير دابا بقى ليا غير سميتو هاد الكميمات نلاقيهم سميتو ونتلاقى مع ونلاقي الجناب وصافي هو هذا، وندير فينيسيون من بعد. المهم الكميمات بالنسبه للرومي اي بحال هذا دابا رومي هذا غادي كيتلاقى الكميمات هكذا، كيتلاقى هذا مع هذا هكذا، كيولي هذا هو الكم. عاد كنديروا الكم هنا، كتلصقوا الكم هنايا بالخياطه، لان هذا جمعتوا الجوانب. اما انا ما غنجمعش الجوانب، غندير بحال الخياطه التقليديه، غادي ندير الكميمات هكذا، عاد نجمع كل شيء في مره واحده هكذا. وهذا التريكو كيجي زوين، هذا البلوفر كيجي زوين هكذا. وغناخذ الكميمات. المهم سبق وقلت لكم بان غناخذ النصف ديال التركيز هنا ديالكم، هو هذا النصف غنحطو على هنا الجانب ديال الكتف، نحط هكذا ونحل الوجه على الوجه، ونحل الكم هكذا، وغادي نخيط هكذا. بسم الله. ناخذ هاد الجوانب الاخرى هكا باش يجيني قد هكذا، ندير هكذا، هو هذاك قد هانتوما ما تشفتح ما تشتت حتى شي حاجه هنايا. وغادي نخيط عادي، نخلي كيف قلت لكم
سنتيمتر ونصف، لان على حساب السرفاله ندير هكذا، نسد من هنا، اي نقفلها هكذا الخيط باش ما يتحلش، وكنمشي هكذا، ودائما شدو هكذا، وشوفوا الثوب يكون في الاسفل ماشي تخيطوا على الفوقاني، دائما هكذا ونمشي. المهم هذا هو الكم هكذا يتخيط، نصوب الثوب مزيان، نشوف من الاسفل ونمشي. خياطة عادية ماشي زعما شي حاجة كتيرة، خياطة عادية هكذا، ونمشي هكذا ونقطع هاد الجانب ونرجع تاني نخيط من الجهة الأخرى هكذا. هذه الجهة الأخرى، هانتوما راه مخيط هذا، المهم وندير هكذا باش الثوب ما يجيش تحت من الماكينة شي ثوب آخر هكذا. أنا كنشرح لكم غير باش ننتبهوا دائما، لأن المبتدئات راه بعض المرات تقدروا ديروا ثوب من تحت من الثوب اللي بغيتو تخيطوا. دائما نرجعوا شويه هكذا للوراء باش نخيطوا وما يتحلش الخيط، كيف كنقول لكم دائما، لان الخيط راه لابد ما كيتحل. ونشد ثاني هاد الجوانب هنا وهادو نشدهم ونكمل الخياطه هكذا. المهم في الصاله الا كانت مزيانه راه الخياطه كتجي مزيانه حتى هي هكذا. ونكمل هكذا دائما كيف قلت لكم كندير سنتيم ونصف على حساب السرفاله، سنتيم على حساب الخياطه هذه، والنصف كنخليه للسرفاله، ما كان نقطعش بزاف صافي هكذا. نتوما هالكم هو هذا، نتوما ها الخياطه كي جات، هي هذه الخياطه هانتوما، هذا هو الكم، ها هو. ما بقى لي الان غير نجمع هذا الكم مع الجانب الاخر. هذا الكم هذا غنقلب هكذا باش نخيط، نقلب هكذا ونخيط هكذا. هانتوما هذا هو الكم، هذا هو الكم، وهذا غادي نخيطوا من هنا، نخيطوا من هنا وننزل كذلك الجوانب ديال التريكو، ننزل الجوانب هكذا. ودائما الباط على الباط، هذا ديال ها هو الكم، ها هو فم الكم، وهذا الباط هنايا، وهنا التركيز، ها هو التركيز هو هذا، ها هو التركيز. وهذا الاسفل ديال الباط كيكون الخياطه على الخياطه، الخياطه على الخياطه، باش تجيكم خياطه مزيانه، ما يجيش ديكالي ديك الخياطه. المهم وغنكمل نثقف هنا شويه، كاين اللي ما كيثقفش، ولكن انا كنبغي نثقف باش نعرف بان راه ما غيتسلش الخيط هكذا. ونمشي لابد ما ندير هكذا، نقاد ونمشي هكذا. انا ما كنبغيش نزرب بالماكينه هكذا، هذه هي الخدمه ديالي انايا بشويه عليا. كاين اللي كيخدموا بالزربه، انا بشويه عليا، كيقولوا بالمهل يتكل بودنجال، كيقولوا بودنجال يمكن وهكذا هكذا، باش ماشي نزرب ونبقى شي حاجه ماشي هي هذيك هكذا. نتوما نجي هنا، انا دابا تقال التريكو، تقال لانه تجمع، هو تبارك الله غليظ. نتوما هكذا ونمشي. ايوا ها الخيط تقطع، نصاوبو نتلاقى معكم هنا. ها هو الباط على الباط، ها هو
شويه باش ما يتناش هاد الثوب هكذا. وغادي ننزل مع التريكو الجانب ديالو هنا. هانتوما الجوانب ديال التريكو هما هادو، غنزل معاهم حتى الاسفل صافي. والحاجه اللي غتبقى ليا هي الفينيسيون، اي لوغلي. ندير لوغلي كاع الجوانب اللي فيهم لوغلي نديرهم ليهم هنا وهكذا، هكذا مزيان. وننزل صافي، مبقاتش شي حاجه كثيره. وهاد التريكو وجد وكيوجد باقل ثمن، بالاخص الا شريتو دوك سميتو التوابات ديال القطاعي. دوك القطاعي دوك التوابات اللي كيكونوا غير قطعه كتكون كبيره، تقدر دير لكم داكشي اللي بغيتو. بحال هذا كذلك راه جابتو غير قطعه السيده بثمن رخيص، ما يمكنش نقول الثمن انا، هي قالت لي الثمن. وسبحان الله العظيم كاين اللي كيجيب كتبان ليه ميزات ويجيب. ها هو كمل، ها هو، هانتوما هو. غادي نقلب الكمام. التريكو ديالنا هو هذا، هانتوما كيف كتشوفوا. هانتوما ها الباندا اللي درت معكم هي هذه، وها الكول هو هذا هو الكول هكذا. باقي غير السرفه اللي غدار لهذا الشيء اللي كيبان لكم هنايا. وهذا هو الكتيف، وهذا هو التركيز ديال الكم. ها هو التركيز، والكم هو هذا، هانتوما كيف كتشوفوا راه عريض تبارك الله. وبقى غير ندير هكذا دوك التنيات اي لوغلي هكذا ونخيط صافي. ومن الاسفل كذلك هادشي اللي بقى. الاسفل تاني تا هو كان نفس الشيء، نقدر نديرها شويه عريضه اولا ندير غير هكذا، ندير 2 سنتيم هكذا وغادي نخيط من هنا. نتلاقى معكم ان شاء الله في الصوره النهائيه.